الأرجنتين هي أحد أفضل المنتخبات تاريخيا، ولكنهم غابوا عن البطولات لمدة تصل ل 28 سنة. فما هي قصة عودة الأرجنتين إلى القمة؟ وفريق أمريكا وادي أمامنا الرد. الأرجنتين انطلاقة فرصة كبيرة وهدف البطولة وهدف كأس العالم هنا للمنتخب الأرجنتيني، ونهاية بطولة دييغو أرماندو مارادونا في عام 86. بعد تحقيق الأرجنتين كأس عالم 1986 والفوز على ألمانيا الغربية ب3 أهداف لهدفان، استعد المنتخب الأرجنتيني للعب في بطولة كوبا أمريكا عام 1987 التي أقيمت في الأرجنتين. جاءت الأرجنتين في المجموعة الأولى مع البيرو والإكوادور، وتصدرت الأرجنتين ب3 نقاط. وفي نصف النهائي قابلت الأرجنتين منتخب الأوروغواي، وخسروا بهدف الأوروغواي من أنطونيو ألساميندي. وواجهوا في مباراة تحديد المركز الثالث كولومبيا، وخسروا بهدفان لهدف. Atención, Valderrama adentro, Galeano que le pega a Galeano. Ruggeri viene el centro, ahí la pelota que no sol, remate, gol. يصبحوا في المركز الرابع. في بطولة كوبا أمريكا عام 89 التي أقيمت في البرازيل، كانت البطولة هذه مختلفة عن باقي البطولات، حيث كانت مكونة من دوري المجموعات فقط. وجاءت الأرجنتين في المجموعة الأولى مع الأوروغواي وتشيلي والإكوادور وبوليفيا، وتصدروا المجموعة الأولى ب6 نقاط. وجاءوا في دور المجموعات الثانية مع الباراغواي والأوروغواي والبرازيل، وأنهوا ثالثا بنقطة واحدة، بينما تصدرت البرازيل بالعلامة الكاملة ب6 نقاط، وكانت الوصافة للأوروغواي التي حصدت 4 نقاط. وانتهت بطولة كوبا 89. في بطولة كأس عالم 1990 الذي أقيم في إيطاليا، لم تكن الأرجنتين من أقوى المرشحين، حيث انتصروا في 7 مباريات من أصل 34 من عام 1986 إلى عام 1990. جاءت الأرجنتين في المجموعة مع الاتحاد السوفيتي ورومانيا والكاميرون، وكانت تشكيلة الأرجنتين تعتمد على رسم 3-4-1-2 بالاعتماد على ثنائية الهجوم لاعبا أتلانتا ونابولي كلاديو كانينجيا ودييغو مارادونا. أنهت الأرجنتين ثالثا في المجموعة ب3 نقاط بالتعادل مع رومانيا، وتأهلوا بشق الأنفس للدور التالي. وقعت الأرجنتين مع الغريم منتخب البرازيل، وتفوقوا عليهم بهدف كلاديو كانينجيا. Still he goes on, and Caniggia could score here. Argentina 1, Brazil 0. واجهوا في دور ربع النهائي منتخب يوغوسلافيا التي تأهلت على حساب إسبانيا في الدور السابق، وانتصروا عليهم ب3 أهداف لهدفان بضربات الجزاء ليتأهلوا لدور نصف النهائي ليواجهوا المستضيف المنتخب الإيطالي. وكانت المباراة مشحونة، حيث لعبت في سان باولو ملعب نادي نابولي. وقال مارادونا قبل المباراة: الآن فقط يتذكر الإيطاليون أن نابولي جزء من إيطاليا. يعني se ha llevado ahí muy bien ese balón, Bayali y Esquilacci ha marcado el gol. Olarticoechea hacia Canilla. ¡Gol de Canilla! Penalti. Toca Baresi. Ahí va Cerrizuela. Lanzamiento, Goicoechea bajo los palos. Segundo de Italia, Baggio y para Argentina. Ahí va Burruchaga para Italia. De Agostini. Goicoechea. Tercer lanzamiento de Argentina. Italia. Donadoni puede poner por ventaja la posibilidad para Argentina. Maradona, gol de Maradona, cuarto. Serena al lanzamiento. Serena y ha parado. Argentina clasificada. تفوقت الأرجنتين وتأهلت للنهائي في مواجهة ألمانيا الغربية، المنتخب الذي تأهل لثالث مرة على التوالي لنهائي كأس العالم، حيث تأهلوا في عام 82 وخسروا أمام إيطاليا، وعادوا للتأهل في عام 86 وخسروا أمام الأرجنتين. والآن يتكرر نهائي النسخة الماضية ما بين منتخبي ألمانيا الغربية والأرجنتين. Auf geht's, Beginn des WM-Finales. Brehme. Abseits. Matthäus, Traumpass Völler. Und was gibt er? Er gibt Elfmeter. Ja! Jawohl! Abschiedsspiel für Argentinien, aber das Kompliment, das geben wir ihm gerne. Wie viele herrliche Augenblicke auf dem Fußballfeld hat er uns in den letzten Jahren beschert. انتصرت ألمانيا الغربية في المباراة تحت جدل كبير، حيث تفوقوا بركلة جزاء حصل عليها رودي فولر وسجلها بريمه، والتي كانت غير صحيحة باعتراف من ماتيوس هو صاحب الهدف بريمه. وانتهت بطولة كأس عالم 1990.
ابتدأت بطولة كوبا 91 باستضافة تشيلي، ولم تكن الأرجنتين في أفضل أحوالها، حيث غاب عنها النجم الأول دييغو مارادونا الموقوف بعد كشف تعاطيه للكوكايين، وكان بديله لاعب بوكا جونيورز غابرييل باتيستوتا. وكان أيضا من اللاعبين الجدد في خط الوسط لاعب نادي بيزا دييغو سيميوني. واعتمدت الأرجنتين على رسم 4-4-2 بأربع لاعبين دفاع وأربع لاعبين وسط على شكل الماسة، ومهاجمان هم كلاوديو كانيجيا وغابرييل باتيستوتا. في دور المجموعات الأول وقعت الأرجنتين مع فنزويلا والبيرو والباراغواي وتشيلي، وأنهم في المركز الأول بالعلامة كاملة برصيد 8 نقاط. وفي دور المجموعات الثانية تأهل منتخب تشيلي من مجموعة الأرجنتين ومنتخبا كولومبيا والبرازيل من المجموعة الثانية، وانتصرت الأرجنتين على البرازيل في المباراة الأولى ب3 أهداف لهدفان. تعادلوا سلبيا في المباراة الثانية أمام تشيلي. المباراة الثالثة والتي كانت بمثابة النهائي كانت ضد كولومبيا، وتقدمت الأرجنتين مبكرا من دييغو سيميوني. وعزز الفارق غابرييل باتيستوتا. وجاء الهدف الكولومبي من أنثوني دي أفيلا. Ganó la Argentina. Damas y caballeros, final. Argentina es el campeón de la Copa América. Hace 40 años que no se ganaba la Copa y que para todo el país. وحصدت الأرجنتين اللقب بعد غياب استمر لمدة 32 سنة. عادت الأرجنتين لقمة القارة في بطولة كوبا أمريكا 93 التي استضافتها الإكوادور. عاد نظام الأدوار الإقصائية، وكان المنتخب الأرجنتيني في المجموعة الثالثة مع بوليفيا، ولأول مرة منتخب المكسيك من اتحاد الكونكاكاف وكولومبيا. وانهت الأرجنتين بالوصافة خلف كولومبيا بفارق الأهداف، حيث أن المنتخبين لديهم نفس عدد النقاط ب4. وفي دور ربع نهائي قابل الغريم المنتخب البرازيلي، وبعد نهاية المباراة توجه إلى ركلات الترجيح وتأجل الحسم حتى الركلة السابعة. فوقت الأرجنتين وقابلوا المنتخب الكولومبي في نصف النهائي، وعلى خطى المباراة السابقة توجهوا لركلة جزاء، وتعادل المنتخبان حتى الركلة السادسة. تأهلت الأرجنتين للنهائي مقابل المنتخب من أمريكا الشمالية المكسيك، والتي كانت ثالث المجموعة الثالثة، واستمرت النتيجة كما هي حتى الدقيقة 63. Ganó el mano a mano a Ramón Ramírez, le pega con todo en un disparo muy potente. La clara falta cuando cague de pierna izquierda Benjamín. El disparo de Benjamín, 1-1. Lo tiró de maravilla. ¡Gol! Don Claudio aguantó. Hay peligro otra vez. Batistuta dentro del área. El disparo. ¡Gol! La gran jugada de Batistuta. Sorprendieron en el saque de banda y los agarraron mal parados. Es Diego Simeone es el que hace. انتصرت الأرجنتين بهدفان لهدف بهدفان غابرييل باتيستوتا، وانتهت بطولة كوبا 93. لعبت الأرجنتين في كأس أرتيمي فرانكي ضد بطلة اليورو عام 92 الدنمارك. ولعبت الأرجنتين هذه المباراة بعودة القائد دييغو مارادونا، والذي كان لاعبا لنادي إشبيليا في ذلك الوقت. وبعد نهاية المباراة بالوقت الأصلي توجهت لركلات الترجيح، ولم تحسم إلا في الركلة الخامسة. Julio Saldaña sobre el balón. Saldaña, gol, ganó Argentina. في تصفيات كأس العالم 1994 لقارة أمريكا الجنوبية قابلت الأرجنتين منتخب كولومبيا، وخسروا بمهزلة ب5 أهداف، وكان مارادونا حاضرا في المدرجات، ونادت الجماهير بصوت واحد باسمه مطالبة له لكي يعود للمنتخب. أنهت الأرجنتين ثانيا في التصفيات خلف كولومبيا، مما جعلها تتأهل للتصفيات المشتركة ما بين الاتحادات، وتحديدا ضد ممثل الاتحاد الأوقيانوسي المنتخب الأسترالي. عاد دييغو مارادونا للمنتخب لكي يلعب في المباراة، وتأهلت الأرجنتين لكأس العالم بعد انتصار بهدف في مباراة الإياب. وقعت الأرجنتين في المجموعة الرابعة من كأس العالم 1994 الذي أقيم في الولايات المتحدة مع اليونان وبلغاريا ونيجيريا. لعبت الأرجنتين ضد اليونان في المباراة الأولى، وتفوقت الأرجنتين ب4 أهداف، وسجل مارادونا هدف الأرجنتين الثالث واحتفل بشكل جنوني.
واجهت الأرجنتين نيجيريا وتفوقوا بهدفان لهدف بمساهمة مارادونا في الهدف الثاني. de la UEFA ante el Inter de Ronaldo y bueno, se ha metido en Copa de la UEFA la próxima temporada. Atención a Canilla dentro del área. Gol de Canilla 2-1. Se adelanta. بعد المباراة طلب من مارادونا إجراء فحص المنشطات وجاءت نتيجة الاختبار الصادمة حيث توضح بأن مارادونا قد تعاطى مادة الإفيدرين ومن ثم تم منع مارادونا من ممارسة أي نشاط كروي لمدة 15 شهرا. وأثار هذا الإيقاف جدلا كبيرا حيث أن مارادونا لعب في التصفيات ضد أستراليا ولم تفكر الفيفا بإجراء فحص في ذلك الوقت وانتظروا لحد كأس العالم. أكملت الأرجنتين البطولة بلا مارادونا وأنهوا المجموعة بالمركز الثاني خلف نيجيريا وواجهوا في دور ثمن النهائي على المنتخب الروماني بقيادة جورجي هاجي وانتظروا 9 دقائق حتى أتى الهدف الأول لرومانيا من إلي ديمتريسكو. Luptă cu Prodan, Batistuta nu poate trece și lovitură. Hai Florin, atenție, dar a tras în dreapta și este 1-1. Centrarea lui Hagi, Ilie Dumitrescu, gol! Dumitrescu întârzie, pasează pe partea dreaptă lui Hagi, gol! Trage de la distanță, Simeone scapă Prunea și gol! انتهت المباراة بخسارة الأرجنتين ب3 أهداف لهدفان. عادت الأرجنتين لكي تلعب بطولة كوبا أمريكا عام 1995 باستضافة الأوروغواي وجاء المنتخب في المجموعة الثالثة مع تشيلي وبوليفيا والولايات المتحدة. وكانت خطة الأرجنتين تعتمد على رسم 3-5-2 هجومية بمهاجمين هما أبيل بالبو وغابرييل باتيستوتا. أنهت الأرجنتين ثانيا خلف الولايات المتحدة بنفس عدد النقاط والذي كان 6 نقاط ولكن تصدرت الولايات المتحدة بفارق الأهداف. تأهلت الأرجنتين لدور ربع نهائي وواجهت المنتخب البرازيلي بطل العالم آنذاك وانتهت المباراة بالوقت الأصلي بنتيجة هدفان لهدفان وتوجهت لركلات الترجيح وحتى الركلة الرابعة سجل المنتخب الأرجنتيني كل ركلاته وتقدم اللاعب نيستور فابري ليسدد الركلة الرابعة. ضاع فابري الركلة وظلت أمام الأرجنتين بضياع ركلة البرازيل التالية والتي تقدم إليها إدموندو. Argentina are out. No hat-trick of titles for them in the South American Championship. سجل إدموندو الركلة وخرجت الأرجنتين من الكوبا. ابتدت بطولة كوبا 97 في بوليفيا ووقعت الأرجنتين في مجموعة مع تشيلي والباراغواي والإكوادور وأنهت الأرجنتين ثانيا خلف الإكوادور ب5 نقاط. واجهوا في دور ربع النهائي منتخب البيرو وخسروا بهدفان البيرو من إيدي كاراثاس ومارتين إيدالغو. Domani ancora sarà completato il quadro ai quarti, ma seguiamo dal sinistro, vincente di Hidalgo, secondo gol per lui, Argentina. وسجل هدف الأرجنتين مارسيلو غاياردو. Ancora nelle possibilità di recupero anche se Argentina, la regia non ci conforta, countdown 3, 2, 1 وكان قبلها أيادو قد أضاع ضربة جزاء. 3, 2, 1 il destro alla risposta di Miranda. Ancora. كان الشيء الغريب بأن البيرو في الدور التالي تم إقصاؤها من البرازيل ب7 أهداف. في بطولة كأس العالم عام 1998 في فرنسا كانت الأرجنتين تعتمد على خطة 3-5-2 هجومية بالمهاجمان غابرييل باتيستوتا وكلاوديو لوبيز. جاءت الأرجنتين في المجموعة الأخيرة مع اليابان وجامايكا وكرواتيا. أنهت الأرجنتين في المركز الأول بالعلامة الكاملة ب9 نقاط أمام كرواتيا التي جمعت 6 نقاط. تأهلت الأرجنتين لدور النهائي ليقابل منتخب إنجلترا وانتهت المباراة بالوقت الأصلي بهدفان لهدفان وتوجهت المباراة لركلات الجزاء وتحديدا عندما سجل مايكل أوين ركلته والتي كانت الرابعة جاء ليسدد روبرتو أيالا. سجل أيالا وكان الأمل في تضييع الركلة الخامسة للإنجليز التي قدم لها ديفيد باتي. أضاع ديفيد باتي الركلة وتأهلت الأرجنتين لدور ربع نهائي وواجهوا هولندا وخسروا بهدفان هولندا من باتريك كلويفر ودينيس بيركامب. So far for Yapstam. Bergkamp running onto the ball. Bergkamp the chip score! Holland! وسجل هدف الأرجنتين كلاوديو لوبيز. Flag up. Oh, there it is for Argentina! Claudio Lopez! وخرجت الأرجنتين من كأس العالم.
لعبت الأرجنتين في بطولة كوبا أمريكا لعام 99 وجاءت الأرجنتين في المجموعة الثالثة مع الإكوادور والأوروغواي وكولومبيا، وأنهت ثانيا ب6 نقاط خلف كولومبيا التي تأهلت بالعلامة الكاملة للدور الجاري. وقعت الأرجنتين مع المنتخب الغريم البرازيلي وخسروا بهدفان لهدف. Преимущество аргентинской команды, чаще аргентинцы владеют мячом, и вот мяч в сетке. Удар Хуана Пабло Сорина, я даже не... Удар по воротам, и счет становится 1-1. Вот как удар по воротам, и сборная Бразилии выходит вперед. На исходе третий. في كوبا أمريكا عام 2001 التي أقيمت في كولومبيا انسحبت الأرجنتين من البطولة لتلقي اللاعبين تهديدات بالقتل وجاءت تدارها الهندوراس. في كأس عالم 2002 الذي أقيم في كوريا الجنوبية واليابان وقعت الأرجنتين في المجموعة السادسة مع نيجيريا وإنجلترا والسويد، وكانت خطة الأرجنتين تعتمد على رسم 3-4-3 على شكل الماسة وبالاعتماد على جناحان هما لاعبا ريفر بليت ولاتيو أرييل أورتيغا وكلاوديو لوبيز، والمهاجم الوحيد لاعب نادي روما غابرييل باتيستوتا. أنهت الأرجنتين ثالثا في المجموعة بعدما انتصروا بهدف على نيجيريا وخسروا بهدف أمام إنجلترا وتعادلوا سلبيا مع السويد وانهوا المجموعة ب4 نقاط. في بطولة كوبا أمريكا عام 2004 جاءت الأرجنتين في المجموعة الثانية مع الإكوادور والأوروغواي والمكسيك واعتمدوا على خطة 4-2-3-1 بالاعتماد على المهاجم لاعب نادي كروس أزول لوسيانو فيغيرو، وتم استدعاء لاعبان من المنتخب الأولمبي الفائز بأولمبياد 2004 وهما كارلوس تيفيز وخافير ماسكرانو. أنهت الأرجنتين دور المجموعات ب6 نقاط وجاءوا خلف المكسيك التي حصدت 7 نقاط. في دور ربع النهائي واجهوا البيرو واستمرت النتيجة سلبية حتى جاء اللاعب كارلوس تيفيز من الدكة في دقيقة 57 وسجل هدف بعدها ب3 دقائق من ركلة حرة. في نصف النهائي كان ضد كولومبيا واستمرت النتيجة سلبية حتى دقيقة 32 عاد كارلوس تيفيز بركلة حرة ثانية. بعد هدف تيفيز عزز الفارق لوتشو غونزاليس. وخوان بابلو سورين. تأهلت الأرجنتين للنهائي لأول مرة منذ أن حققوا اللقب في عام 1993 قبل 11 سنة. تعادل المنتخبان بهدفان لهدفان ليتوجهوا لركلات الترجيح. في الركلة الرابعة تقدم خوان بابلو سورين ليسجل وسجلها، وكان الأمل بأن تضيع البرازيل الركلة التالية التي تقدم لتنفيذها خوان سيوفيرا، لأن الأرجنتين كانت قد أهدرت ركلتان في السابق من دي ألساندرو وغابرييل هانسي. سجل خوان سيوفيرا الركلة وخسرت الأرجنتين البطولة. شاركت الأرجنتين في كأس عالم 2006 وجاءت في مجموعة مع صربيا والجبل الأسود وساحل العاج وهولندا، وكانت الأرجنتين معتمدة على رسم 4-4-2 مع خط وسط يشكل الماسة واعتمدوا على مهاجمان هما هيرنان كريسبو والذي كان لاعب تشيلسي وخافير سافيولا لاعب نادي برشلونة، وأيضا استدعى شاب من برشلونة وهو ليونيل ميسي. أنهت الأرجنتين المجموعة في المركز الأول ب7 نقاط بالتعادل مع هولندا، ولكن تفوقوا بفارق الأهداف. واجهت الأرجنتين المنتخب المكسيكي وسجل رافائيل ماركيز هدف مبكر المكسيك بعد 5 دقائق فقط، ولكن عادت الأرجنتين بعدها ب4 دقائق من هيرنان كريسبو وعزز الفارق بعدها ماكسي رودريغيز في الدقيقة 98. Trata de meter dentro del área, no, el cambio de juego. تأهلت الأرجنتين لمواجهة ألمانيا في ربع النهائي وانتهت المباراة بالتعادل السلبي وتوجهت لركلة الترجيح. في ركلة ألمانيا الرابعة والتي تقدم لها تيم بوغوفسكي سجل بوغوفسكي الركلة، وكانت الأرجنتين متأملة بتسجيل الركلة التالية والتي تقدم لتنفيذها استيبان كامبيوسو، لأنهم سبقوا أن أضاعوا الركلة التي سجلها روبرتو أيالا. فشل استيبان كامبيوسو في تسجيل الركلة وخرجت الأرجنتين من كأس العالم. في بطولة كوبا 2007 التي أقيمت في فنزويلا جاءت الأرجنتين في المجموعة الأخيرة مع الولايات المتحدة وكولومبيا والباراغواي وتصدروا بالعلامة الكاملة ب9 نقاط، وقابلوا البيرو في دور ربع النهائي وظلت النتيجة كما هي حتى سجل ريكيلمي هدفا في الدقيقة 48. وعزز الفريق بعدها ميسي وماسكيرانو وأيضا ريكيلمي.
Nice play. Davis with the ball. Slides it to Messi that kicks it. Woodrow the rebound for Zanetti. Goal! Steve Davis turns the ball to Riquelme. Riquelme has the chance and he scores. Goal! تفوقت الأرجنتين بأربعة أهداف وكانت ستقابل في نصف النهائي منتخب المكسيك. ونفس المباراة السابقة استمروا بالتعادل السلبي حتى أن سجل جابرييل هانزا الهدف الأول للأرجنتين. وجاء بعده هدف لميسي وريكيلمي. Aquí va Carlito, acaba Carlito, sigue Carlito, penal, Riquelme, Román. تأهلت الأرجنتين للنهائي المرة الثانية على التوالي وواجهوا البرازيل في تكرار نهائي النسخة الماضية وكانت الاحتمالات لصالح المنتخب الأرجنتيني. Quiere buscar el disparo, le pega, golazo, golazo espectacular de Julio Batista. Tiene que marcar y el otro librar. Ahí va el centro Daniel Alves, bueno de verdad, ahora el autogol de Argentina. Llevaba muchísimo. Aparece por el otro costado, la está pillando por dentro, un poquito larga, llega Alves, el tercero. Que no pudo reaccionar. No ha sido ni sombra de lo que fue. Juan y Gilberto Silva levantando esa. خسرت الأرجنتين البطولة بثلاثة أهداف أمام البرازيل ولا زالت أحلام الأرجنتينيين لم تتحقق. في تصفيات كأس عالم 2010 خسرت الأرجنتين أمام تشيلي بهدف. Medel, por dentro hay varios. Medel y el centro. Orellana, golazo. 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 بعد الخسارة أقيل المدرب ألفيو باسيلي وفي 28 من أكتوبر جاء دييغو مارادونا لكي يدرب المنتخب الأرجنتيني وفي جانب المباراة لمارادونا كمدرب خسرت الأرجنتين أمام بوليفيا بثلاثية. Le quedó a Lucho González, le va a pegar al arco. Gol. Gol. Para que esto entre, se viene Joaquín. Gol. Gol. Señores, va a esperar a Marcelo Martín, centro por arriba. Aquí está. Gol. Para el cuarto. A ver, el centro viene, aquí está Joaquín. Gol. Tiene el Chacal. El remate al arco, qué golazo. في 8 مباريات درب فيها مارادونا المنتخب خسروا فيه 4 وانتصروا فيه 4 وانهوا تصفياته في المركز الرابع لأول مرة في التاريخ وتأهلوا بشق الأنفس لكأس العالم. في كأس عالم 2010 الذي يقيم في جنوب أفريقيا جاءت الأرجنتين في المجموعة الثانية مع نيجيريا واليونان وكوريا الجنوبية واعتمدوا على رسم 4-4-2 على شكل الماسة بدور المهاجمان لاعبان مانشستر سيتي وريال مدريد كارلوس تيفيس وغونزالو هيغوين وانهوا المجموعة بالعلامة الكاملة ب9 نقاط. في ثمن النهائي جاءت الأرجنتين مع المكسيك وتقدموا عليهم بهدف تيفيس. وعزز الفريق هيغوين وسجل تيفيس الثالث. Higuaín обыгрывает защитника и забивает еще один мяч. Гонсало Higuaín. Дальше что? Ничего. А можно пробить. Тевис. Фантастика! Фантастика! Изумительный мяч забивает Карлос Тевис. سجل هدف المكسيك الوحيد كاريكو. Хорошая передача. Опасный момент. Эрнандес. Гол. Фантастика! مكسيكانцы очень красивый мяч забивают. في ربع النهائي واجهت الأرجنتين المنتخب الألماني وتقدمت ألمانيا بهدف من توماس مولر بعد دقيقتين فقط. The Argentine half of the field ignored by Schweinsteiger. It's a great ball in. It's 1-0. ثم استمرت النتيجة كما هي حتى الدقيقة 67 حيث سجل ميروسلاف كلوزا هدف ألمانيا الثاني. Podolski looks square. Closer. 2-0. أسس الفارق أرمي فريدريك ونفسه ميروسلاف كلوزا. Schweinsteiger, can he put it back? He's still going. And it's 3. And it's Friedrich. Mesut Ozil, Closer in the middle, wants it. Closer, he's done it. It's 4. And it's
خرجت الأرجنتين من كأس العالم. في كوبا أمريكا عام 2011 التي أقيمت في الأرجنتين لأول مرة منذ عام 1987 واجهت الأرجنتين في المجموعة الأولى مع بوليفيا وكوستاريكا وكولومبيا، واعتمدوا على رسم 4-3-3 هجومية بالجناحين لاعبا برشلونة وريال مدريد ليونيل ميسي وآنخيل دي ماريا، والمهاجم الوحيد لاعب ريال مدريد غونزالو هيغوايين. وأنهت الأرجنتين كوصيف خلف كولومبيا ب5 نقاط. في ربع النهائي قابلت الأرجنتين منتخب الأوروغواي، وانتهت المباراة بالتعادل الإيجابي بهدف لهدف، وتوجهت لركلات الترجيح. وحتى ركلة الأرجنتين الخامسة التي سجلها هيغوايين كان الأمل في تضييع الأوروغواي، حيث أضاعوا ركلة جزاء قد سددها كارلوس تيفيز وتقدم للتنفيذ مارتين كاسيريس. سجل كاسيريس الركلة وخرجت الأرجنتين. ابتدأ كأس عالم 2014 في البرازيل، وجاءت الأرجنتين في المجموعة السادسة مع إيران والبوسنة والهرسك ونيجيريا، وأنهم في الصدارة بالعلامة الكاملة، وواجهوا في دور ثمن النهائي منتخب سويسرا، وظلت المباراة بلا أهداف حتى الدقيقة 118. في ربع النهائي واجهت الأرجنتين المنتخب البلجيكي، وسجل هيغوايين الهدف الوحيد مبكرا في الدقيقة 8. تأهلت الأرجنتين لنصف النهائي لأول مرة منذ عام 1990، وكانت المباراة ضد هولندا، وانتهت المباراة بالتعادل سلبي وتوجهت لركلة الترجيح. وفي الركلة الرابعة توجهت ديريك كويت للتنفيذ. سجل كويت الركلة، وكانت الركلة القادمة للأرجنتين هي الحاسمة، وتقدم من ماكسي رودريغيز. بعد تسجيل ماكسي رودريغيز الركلة تأهل الأرجنتين للنهائي، وواجهوا ألمانيا بتكرار نهائي 1990. ألمانيا التي تأهلت في الدور السابق على حساب البرازيل بسباعية، وجاءت مباراة النهائي. gemacht. Lavezzi! Das ist das 1 und Abseits! Abseits! Das ist Abseits! Das Tor zählt nicht. Higuaín ist wie Hummels, wie Höwedes. Da ist Höwedes! Vorne oben. Schürrle. Der kommt an! Mach ihn! Mach ihn! Er macht ihn! Mario Götze! الأرجنتين كأس العالم، وانتهى كأس عام 2014. لعبت الأرجنتين في كوبا أمريكا عام 2015 الذي أقيم في تشيلي، وجاءت الأرجنتين في المجموعة الثانية مع جامايكا والإكوادور والباراغواي، واعتمدوا على رسم 4-3-3 هجومية، اعتمدت على جناحان برشلونة وريال مدريد ليونيل ميسي وآنخيل دي ماريا، والمهاجم الوحيد لاعب مانشستر سيتي سيرجيو أغويرو. انتهى دور المجموعات بتصدر الأرجنتين المجموعة ب7 نقاط. وفي دور ربع النهائي واجهوا كولومبيا، وانتهت المباراة بالتعادل سلبي. وفي الركلة الخامسة للأرجنتين أضاع لوكاس بيا، واستمرت الإضاعات حتى بعد 3 ركلات حينما جاء كارلوس تيفيز للتنفيذ. سجل تيفيز الركلة، وتأهلت الأرجنتين لنصف النهائي، وواجهوا الباراغواي، وانتصرت الأرجنتين ب6 أهداف لهدف. Punto de penalti, la pelota queda suelta, gol de Rojo. Viene Messi, tocando la pelota perfecta para Pastore, le pega a Pastore, ¡golazo! Muy bien. De Argentina. Se le va anticipando bien Brandez, atención a la oportunidad, Paraguay, golazo, Lucas Barrio la engancha con la pierna izquierda y con qué. Argentina con Javier Pastore que mete para Di María, le deja solo Di María, gol de Argentina. Lo hace para Pastore, ahora el control largo, le queda suelta Di María, gol de Argentina. Si uno para el Fideo intenta desmarcarse por el centro, el Kun, golazo de cabeza del Kun Agüero, haciéndose onda línea Messi, la pared, se resbala Messi, queda suelta, y el sexto del Pipa Higuaín. النهائي واجهت الأرجنتين منتخب تشيلي، وانتهت المباراة بالتعادل السلبي، وتوجهت لركلات الترجيح. Golpea, golazo de Matías Ferrín, cuadra de estatua de sal, Leo Messi, arranca Leo Messi, gol. La corona del área, ahí va Vidal, golpea Vidal, tocó la pelota. Bastante carrera de Higuaín, arranca Higuaín, golpea Higuaín, decide por dónde, se frena, golpea, gol, disparo, no mira la portería, va Vanega, paró Claudio, expira Alexis, suspira, ahí va el golpeo. Se quitan la medalla inmediatamente. Chile. Ahí está Claudio Bravo.
que lo levanta. خسرت الأرجنتين النهائي للمرة الثانية من عام 2007. أقيمت البطولة المئوية للكوبا في عام 2016 في الولايات المتحدة، وجدت الأرجنتين في المجموعة الرابعة مع بوليفيا وبنما وتشيلي، وأنهت الأرجنتين في صدارة المجموعة بالعلامة الكاملة ب9 نقاط. دور ربع النهائي كانت ضد فنزويلا، وتقدمت الأرجنتين مبكرا بهدف من هيغوايين في الدقيقة الثامنة. meter el pase interior para la entrada de Higuaín. El primero de Higuaín se va para marcar el segundo, regalo de Venezuela. Higuaín lo aprovecha y marca su segundo tanto. Argentina en el 26. Juega Messi, recibe Gaitán, Messi, Caño y gol el tercero de Argentina. Carga, busca el cuarto, corona del área, la Mela, gol, se la comió Dani Hernández. El gol de la Mela que debe haber tocado. في النهائي قابلت الأرجنتين الولايات المتحدة وانتصروا ب4 أهداف، وكان الهدف الأول في الدقيقة الثالثة. Messi, la Betsy de cabeza, gol de Argentina. Lanzamiento de libre directo por parte de Messi. Golpea Messi. ¡Qué golazo del astro argentino! Argentina, balón perfecto. ¡Qué parada! Segunda oportunidad, no falla ahí en el rechace el Pipa Higuaín para marcar el tercero. Ahí la liaron, mire Leo Messi la regala. El tercero, hat-trick de Higuaín que ha marcado 5. واجهت الأرجنتين تشيلي بتكرار نهائي النسخة الماضية، وانتهت المباراة بالتعادل السلبي، وتوجهت لركلات الجزاء. Arturo Vidal, primer penalti, paró el chiquito Romero. Estadística buena la que tiene como lanzador. Ahí va Messi sin carrera, dispara Messi, se le va a Leo Messi. Respingo de Castillo, golpea Castillo, gol de Chile. Ahí va Mascherano, tensión para Mascherano, golpea, gol. Empata el partido Javi. Ahí va Aranguiz. El disparo de Aranguiz con Kit. Ahí va el Kun, se frena el Kun. Espera. Con el rostro, sino tensión toda la del mundo. Va Bosellur, golpea. Gol. Golazo de Bosellur con Kit. Se lo piensa, arranca Biglia, golpea. Paró Claudio Bravo. No quiere mirar casi al guardameta. Va Silva, golpea Silva. Chile campeón de la Copa América por segunda vez consecutiva en la tanda de penaltis de vuelta. Esta vez fue el Gato Silva. خسرت الأرجنتين ثاني نهائي كوبا على التوالي. بعد خسارة الأرجنتين أعلن ليونيل ميسي عن قرار اعتزاله الدولي. Ya lo intenté mucho. Me duele más que a ninguno no poder ser campeón con Argentina, pero es así, no se dio y lamentablemente me voy sin poder conseguir. في تصفيات كأس عالم 2018 حصدت الأرجنتين في غياب ميسي نقطتين فقط من أصل 9، وظلت المطالبات لعودة ميسي في كل مكان حتى عاد ميسي في مباراة الأرجنتين ضد البرازيل الذي خسر فيها المنتخب ب3 أهداف، وسجل الهدف الأول له بعد العودة ضد كولومبيا في انتصار الأرجنتين ب3 أهداف. El capitán argentino, minuto 9 de partido, va Messi. ¡Qué golazo, qué golazo, qué golazo, qué golazo! ¡Gol! تأهلت الأرجنتين كمركز ثالث في التصفيات بشق الأنفس في كأس عالم 2018 الذي أقيم في روسيا. جاءت الأرجنتين في مجموعة مع أيسلندا ونيجيريا وكرواتيا، وأنهوا بالوصافة ب4 نقاط خلف كرواتيا. وقعت الأرجنتين مع فرنسا، وكانت هذه أحد أفضل مباريات كأس عالم 2018. Mascherano won't get near him, and Mbappe down. Well, 2 years ago. Here comes Griezmann. France have the lead. Long way from goal, but what a strike! What a strike from Angel Di Maria! Messi's got it in! Deflected in! Mercado! He did! Mbappe leaves it, Pavard hits it! And it's in! Mbappe! Giroud gets it through. He's done it again. The boy. Messi in. There's a chance. Oh, maybe there's a bit of life left yet. Because بعد الخسارة وخروج الأرجنتين من كأس عالم 2018 عينت الأرجنتين
المدرب ليونيل سكالوني لتنظيم المنتخب لبطولة كوبا أمريكا عام 2019. في كوبا أمريكا عام 2019 الذي يقيم في البرازيل، جاءت الأرجنتين في مجموعة مع قطر والباراغواي وكولومبيا، واعتمدوا على تشكيلة بعناصر جديدة مثل لوتارو مارتينيز وليساندرو مارتينيز وجوان فويت وغونزالو مونتيل وباراكيوس ورودريغو دي بول وجيوفاني لوسيلسو وغادر خافير ماسكيرانو وغونزالو هيغوين وغوثمان وكابايرو. كانت الأرجنتين معتمدة على رسم 4-4-2 بالاعتماد على مهاجمين هما لاعبا مانشستر سيتي وانتر ميلان سيرجيو اغويرو ولوتارو مارتينيز، وخسروا في المباراة الأولى بهدفين أمام كولومبيا وتعادلوا إيجابيا أمام الباراغواي وكان لديهم نقطة واحدة فقط حيث كانوا في المركز الأخير، وكانت المباراة الأخيرة ضد قطر هي الحاسمة. El Kun sigue el Kun, es buena, viene el Kun, ¡gol! انتصرت الأرجنتين وأنهت في المركز الثاني خلف كولومبيا ب4 نقاط. في دور ربع النهائي قابلت الأرجنتين فنزويلا وتقدموا بهدف بعد 10 دقائق من لوتارو مارتينيز. وعزز الفارق جوفاني لوسيلسو. واجهوا الغريم المنتخب البرازيلي وخسروا بهدفان جابرييل جيسوس وروبرتو فيرمينو. في مباراة التحديد المركز الثالث واجهوا تشيلي وانتصروا بهدفان سيرجيو اغويرو وباولو ديبالا. La pelota argentina que la hizo Dybala, le queda larga, sale área, ¡golazo! ¡Gol! ابتدت بطولة كوبا أمريكا 2021 بالبرازيل للمرة الثانية على التوالي من غير اللاعب المعتزل أغويرو بعد مرضه بالقلب، واستدعي أكونيا والفارس وإيميليانو مارتينيز ومولينا. وجاءت الأرجنتين في مجموعة مع بوليفيا وتشيلي والباراغواي والأوروغواي، واعتمدوا على رسم 4-3-3 هجومية بدور الجناحان لاعبا برشلونة وفيورنتينا ليونيل ميسي ونيكو غونزاليز، والمهاجم الوحيد لاعب الإنتر لوتارو مارتينيز. أنهت الأرجنتين المجموعة في الصدارة ب10 نقاط. واجهت الأرجنتين المنتخب الإكوادور وظلت النتيجة سلبية حتى دقيقة 40. سجل دي بول الهدف الأول. ومن ثم عزز الفارق مارتينيز وميسي. Será el tercero de Messi. Así va Lionel. Messi al arco. في نصف النهائي قابلت الأرجنتين كولومبيا وانتهت المباراة بالتعادل الإيجابي وتوجهت لركلات الترجيح. Vamos Dibu. Cuadrado. Colombia. Urbina. Así va Messi. Messi. ¡Gol! Argentina. Maestro dibuje Martínez. Así va Sánchez. Sánchez. ¡Vamos, carajo! Vamos, Rodrigo. Vamos, De Paul. Así va De Paul. Afuera. No. Te está riendo, pero está nervioso, ¿eh? Sí. Está nervioso. Está nervioso. Mirá que está un poquito adelante de la pelota. Sí, mirá. Mirá que me hice la cosa del atajo, ¿eh? Mirá que te como, hermano. Mirá que te como, hermano. ¡Martínez! ¡Te lo morfaste! Paredes, va Leandro. Paredes, firme y seguro. Paredes. ¡Gol! Míralo, míralo. Así va. Gol de Colombia. Sí, claro, te bajaron, te bajaron. Vamos, firme y seguro. Lautaro. Último penal para Colombia. Así va Cardona. Atajó. atajó el Dibu Martínez. تأهلت الأرجنتين للنهائي لأول مرة منذ عام 2015 وقابلوا البرازيل. Pase para Di María, se va para el gol. Di María. ¡Gol! Corre Richarlison. Richarlison, gol de Brasil. Offside. Levanta la bandera. Posición adelantada. Levantó la bandera, bueno, ahí para ir al VAR. Neymar. Corre Lucas Paquetá de zurda. Sigue Emerson. Gabriel Barbosa rebogan. Y la pierden las que no juegan. Señoras y señores, griten conmigo. 28 años después. Gracias Dios. Gracias Diego. Gracias Messi. El fútbol te devuelve lo que nos ha regalado. توجت الأرجنتين بلقب الكوبا لأول مرة منذ عام 1993
ولعبوا مباراة الفيناليزما أو بالمسمى السابق كأس أرتيميو فرانكي ضد بطلة اليورو إيطاليا. Messi, el centro del talo. Gol libre Messi por el otro lado, Di María, cantalo. Gol, Leo, se le fue larga, se la lleva de Prepo, Dybala, arco. انتصرت الأرجنتين على إيطاليا ب3 أهداف وتوجوا بلقب الفيناليسما. ابتدأت بطولة كأس عالم 2022 في قطر، وكانت الأرجنتين في المجموعة الثالثة مع السعودية والمكسيك وبولندا، واعتمدوا على تشكيل 4-3-3 هجومية بالاعتماد على الجناحان لاعبا باريس وريفر بليت أنخيل دي ماريا وخوليان ألفاريس، والمهاجم لاعب انتر ميلان لوتارو مارتينيز. في المباراة الأولى ضد السعودية تقدمت الأرجنتين بضربة جزاء من ميسي ولكن خسروا بهدفين. Y se mete en el área peligrosamente al Sheri. Gol de Arabia Saudita. El momento de mayor confusión de la Argentina. Otro remata a colocar, golazo. Golazo de Al-Bahari. بعد خسارة أمام السعودية انتصروا على المكسيك وبولندا بهدفان وتصدر المجموعة ب6 نقاط وتأهلوا لدور ثمن النهائي وواجهوا أستراليا وتقدموا بهدف بالدقيقة 35 من ميسي. Messi a colocar, gol. بعدها جاء الهدف الثاني من الفارس. جاء الهدف الأسترالي بهدف عكسي من إنزو فرنانديز. Sobre el área, busca McLaren el remate de zurdo, desvío. Gol de Australia. Gol de Australia. Goodwin. واجهت الأرجنتين هولندا في ربع النهائي وتقدموا بهدفان من مورينا وميسي. Mete Messi, gran pase para Molina. Gol. Argentina. Se manda Acuña, coloca el centro, no engancha Acuña, busca la... Allí va Messi. Messi al arco. ولكن تدمر كل شيء عند دخولي في خرج. Bergwijn se engancha, coloca el centro. Cupaine, gol de Luc de Guion. Descuenta. Así es el fútbol. El remate a jugar por abajo. Cuidado. Gol. Empata. سجل في خرج هدفان وتأجل الحسم لركلات الترجيح. Se va a adelantar el hombre del Liverpool. Van Dijk. El Dijk con Nopper. Así va Messi. Mejores. Vamos a bufarlo un poquito, Bergwijn. Así va Bergwijn. Atajó el Dibu Martínez. En la definición cara a cara. Así va Paredes. Paredes. Gritalo conmigo, carajo, Soria. Vamos, Dibu, vamos. Gol. Descuenta ahora. Montiel va. Vamos. En vos confiamos, juega. Gol. Señor, vamos. Así va Fernández. El horror. Así va Luc de Guion. Remató. Gol. Match point estamos. Vamos, Lautaro. No la dejes pasar. Lautaro. كانت هذه أحد أكثر المباريات المثيرة في تاريخ كأس العالم. نصف النهائي كان ضد كرواتيا وكان هذا رد الثأر من المنتخب الكرواتي. Julián encaró, le quedó el rebote, sí, Julián está. Va Leo, qué buena. Sigue Leo para el tercero, atrás. انتصرت الأرجنتين ب3 أهداف وتأهلوا للنهائي لأول مرة منذ عام 2014 وكان النهائي ضد المنتخب الفرنسي. Engancha Angelito, vamos Ángel, vamos. Se mete en el área, busca penal. Así va Messi. ¡Gol! Creo que será gol de Di María, ¿vio? Así va Di María, gol. Corre Mbappé, la corre Thuram, llegará. Thuram se va contra el área. El árbitro cobra Mbappé. Allí va Mbappé, vamos Dibu, vamos. ¡Gol! Qué cerca estuvo el Dibu Martínez. Adivinó la... Francia 2, la Argentina, así con Messi, con Enzo. Y así Lautaro. Messi. Gol.
Posición de Coman, pasadita. El desvío le queda a Mbappé. Que del barco haga fuerza por el Dibu. Vamos Dibu, vamos Dibu, vamos Dibu. Gol de Francia. El partido está 3-3. Con este resultado nos va. Cuidado con esto. Tapó el arquero, el Dibu, tapó el cuero. ¡Ah! Vamos, Dibu Martínez. Allí va Mbappé. ¡Ay, qué pena pasó eso! Palo izquierdo del arquero. Allí va Messi. Messi. ¡Gol! ¡Ay, ay, gol! Está apresurado Coman. Vamos, Dibu, vamos. Allí va Dibu. Había que. Carrera larga del zurdo. Allí va Dybala. ¡Gritalo, Dibu! ¡Vamos, Dibu, vamos! ¡Vamos, Dibu, vamos, Tchouaméni! ¡Afuera! ¡Grande Argentina! Clave de la noche para estirar la distancia. Allí va Paredes. ¡Gol! Si contiene el Dibu, Argentina será campeón del mundo. Allí va Colomani. ¡Gol! Vamos todos, Montiel, Gonzalo, vamos. Montiel al arco. Argentina campeón del mundo. Argentina campeón del mundo. Somos todos, Montiel. En esa ilusión de Potrero. En ese suelo argentino. El de Kempes. El de Di Stéfano. El de Maradona. توجت الأرجنتين بكأس العالم لأول مرة منذ عام 1986 وعادت الأرجنتين إلى القمة.